الفيديو الاولى اللي غادي نسجلو هي اللي مركز عليها، الثانيه هادي نسجلو مره اخرى. نمشيو نديرو دونك بوطون دروا اجوتي نيو ايتم et chercher master page. En français c'est page maître. اللي كان انستالي فيزيال فرونسي تعطي page maître. هنايا site master. Bon, si vous ne le trouvez pas, vous cherchez, vous écrivez master ici. Voilà. Donc ماشي هادي مازال خصنا ويب فورم ماستر بيج. داكوغ هادي بالضبط اللي ليكستونسيون ديالها بوان ماستر، هادي الاستعمال ديالها. دونك هنا سيت بوان ماستر اجوتي. دونك كيسكو فو رماركي لا ديريكتيف البداية بادية ماستر، على عكس لي باج الاخرين لي باج العاديين كتكون بادية بايج. عندها ان كلاس سي شارب ديالها حتى هي، يعني حتى هي جايه بالكود ديالها. الا كان شي كود كيتعاود دونك فين هي سيت ماستر جوج، هاد عندها الكود سي شارب ديالها حتى هي كلاس كتورث من ماستر بيج. هاد الكود اللي غندير هنا غيتيكزيكوتا في توت لي باج اشاك فوا نوليو لا باج. عندي هاد لا زون موديفيابل ايسي، هادي هي لا زون موديفيابل اللي عندها الاي دي كونتنت بلاس هولدر 1 والفاليز ديالها كونتنت بلاس هولدر، يعني لي زون اللي يقدروا يتبدلوا. كذلك عندي زون موديفيابل في لا زون ديال الهيد، هادي زون موديفيابل. هادي بيسكو جات في الهيد غالبا الا بغيت تبدل السي اس اس ولا شي سكريبت تزيدو جافا سكريبت، حيت هاد لابارتي جات في الهيد. هنا سي الكود اللي غادي يكون في الفورم. كما ممكن تقدر تبدلها البلاصه، ماشي ضروري تعتمد على تبدلها، ولكن في الغالب كنحاول نديرو في الفورم. دونك هاد الكلمات اللي زدت هنا ماشي دور. نشوفو حنا الديزاين، كاين هي با ديزاين بور لانستون سي باسكو ما دخلناش. دونك كنجي هنايا مثلا هنا غادي يكونوا مثلا دي ليان، مثلا ان منيو اشوا مثلا جو بو ميتر رابيدمون، هي ما درناش سي اس كاين مثلا نغليسي اكزرسيس 1 تغليسي على شكل ليان، نغليسي لا باج ليان فيغ لا باج اكزرسيس 2 بليزيور باج اللي غيتعاودوا لنا في الصفحه. من بعد نقادو هنا غليسي مثلا اكزرسيس 3. Bien sûr, il y a un template prêt, CSS, HTML, on peut l'intégrer. La page d'inscription. Ok, je fais le design ici. Donc maintenant, le lien vers les pages, vous pouvez changer vers ISPX. Vous pouvez le mettre dans une balise div. Donc, avec cette balise div, soit style interne ou externe. Donc, je vais mettre ici maintenant border 1 pixel solide bleu. Voilà. Donc, هاد la partie هي الفوق غادي تبقى تعاود في لي باج. نجي مورا هاد الفورميلا هنا تاني عندي بارتي مثلا تعاود غنكوبي هادي نفسها مثلا فيها دي ليان اخرين، مثلا لادريس دو لا سوسيتي، مثلا ادريس بوان السيت ادريس، ولا نكوبي رايت مثلا اند كوبي إستا جدة société qui a créé. On peut bien sûr centrer tout. On va mettre text align center. فوالا. دونك شنو كنلاحظوا هاد لابارتي وهاد لابارتي غادي تعاود مثلا في لي باج كاملين. سي لا زون الداخل هادي كونت بلاصادور اللي غتموديفي، يعني ايسي هادي لا. دونك هاد لاباج كنذكر ني با سيسيبتيبل نتيكزيكوتا، ما غادي يعرف ما ندير بها، هي غير ان تومبليت، نقولوا غير واحد الموديل اللي غادي نعتمدوا عليه مازال ما. دونك فاش تيكزيكوتي غيان نو فا سباسي معاه. تطلب ديك لاباج va vous afficher n'importe quoi ou le serveur, la page principale du serveur. ودنا la page principale ديال l'index با كاع ماشي ديال ماستر بيج ديالي. دونك هادي درناها. باش نستعملوها تكري باج جديدة
ajouter nouvel élément. هنا d'habitude كندير ويب فورم، مي عندي هنا إمكانية باش ندير ويب فورم باستعمال ان template، باستعمال ماستر form for web application that is built from master page. مي من غادي ندير هاد الويب فورم 1 نسميه مثلا ما باج اي اللي كتدير اللي كتوتيليزي ان template، مغاديش يخلي لي الامكانيه باش نكتب لا باليز بودي انسي سويت، حقاش هادشي غادي يكون ديجا كاين في الباج ماستر. هنا غادي شنو غيطلب لك شنو الباج ماستر تعتمد عليه، حيت كاينين بزاف امثله. نديرو هادي اللي صاوبنا اليوم، هادي سيت ماستر. اوكي نولي السيت ماستر. السيت ماستر هي اللي فيها درك الان، فيها بودي، فيها المنيو سي، فيها الكونتوني كومبلي دو لا باج. اوكي فيها الهيد. دونك فوتر كومون دير الباج الحقيقيه اللي غتستعمل غادي يكون فيها جوج ديال الحوايج غيتبدلوا. كاينه هاد لا زون وهاد لا زون، نعطيك غير هادو جوج. نمشيو نشوفو الكود ديال هاد لاباج. هادي الباج هادي اللي كرييت اسمو فيها في اي اس بي كونتنت عنده اي دي، ولكن هي فين كيعيط الايس كونتنت بلاس هولدر هيد هاد الاسم هو اللي راه دايرو هنا. والثاني لا زون الثانيه اللي غادي تموديفيا تقدر يكونوا اكثر، كتريفيري كترجع للكونتنت بلاس هولدر 1، يعني كونتنت بلاس هولدر. اذا الا درت هنا مثلا الو، كتبت هنا الو مثلا، هاد الو غتكتب لي هنايا بحال جيت حطيتها هكا. بالنسبه لهاد لابارتي الفوق الا درت فيها مثلا تيست بحال جيت كتبت هنا، صوف هاد البلاصه فين جات ما بين هيد سلاش هيد ما جاتش عليها انها تكون هنايا. هاد البلاصه غالبا غتبغي دير فيها انت شي سكريبت، شي جافا سكريبت ولا شي سي اس اس ولا. اوكي بون نخليو هادي ديال السي اس اس. مثلا درنا هنايا مثلا ان باراغراف ici contenu nouveau، داكشي اللي بدل جديد. فين غتكتب هاد الباراغراف؟ غتكتب لينا اكزاكتومون في هاد لوندغوا، يعني وسط هاد الديف ايسي. هادي الديف نديرو لها واحد ستيل ايسي باش نسيباريها ايسي. نقول لك مثلا هنايا بوردر مثلا ان بيكسل سوليد ريد، وندير فيها بان هادي هي لا زون، هادي لا زون موديفيابل. شوفوا سيت ماستر، هذه هي لا زون موديفيابل. دونك هنايا هذيك الو ولا باردون هذاك الكونتينر تكتب هنايا في هاد البلاصه، في هاد البلاصه باردون. بالنسبه لاباج اللي كرييت نقدر نشوفها اون مود ديزاين، غيجمع ليا الكود اللي غدير هنا والكود اللي كاين في سيت ماستر. كنلاحظوا بان لاباج كتبدا باج كيما لي باج كاملين، عندها حتى هي كلاس سي شارب ديالها، هي ما باج كي يوتيليز لي تومبليت حتى هي عندها الكلاس ديالها سي شارب، يعني فيها الفونكسيون باج لاود فيها انسي سويت. دونك الا مشينا للديزاين ديالها اش كنلاحظوا اللي سيت ماستر هي نشوفوا لاباج كي هنا لا سوري لاحظتوا لا سوري كي ولات شفتوا هاي يقول لك ما تقيسش هنا، يعني ما تبدل والو هنا، ما تبدل حتى لهنا. هنا ممكن داكوغ، هنا ممكن نخدم كي هنا لا، باسكو هذا الشيء ايريتي، يعني بحال شي ستيل ايريتي من سيت ماستر. هنا في هاد لا زون ابار هذيك التكست عندك الحق دير سكون فيو، دونك تجليسي بوطون، تجليسي تكست بوكس، تكود دير الفورميلارات ديالك. اللي ربحنا هنا هو ان الديزاين ممكن يكون بليزيوغ باج يعتمدوا على نفس الديزاين. اوكي اكزيكيتون. كنلاحظوا لابارتي الفوق اللي في المنيو بقات، لابارتي اللي تحت بقات، هذه تمدلات. اسكو سي اوكي؟ اي الى كاع لي باج كان عندهم نفس السيت ماستر، هادو اللي كنا درنا قبيله واللي درنا قبل، غادي يكون عندنا نفس ستيل. اوكي اسكو سي اوكي؟ ويمشي. وي واش واضحه هاد القضيه ديال استعمال ديال سيت ماستر كوايل سيرف؟ غادي نشوف بيسكو سا il est enregistré.
مزيان. سي باقي لنا الوقت ياك شويه، غادي ندير ان اكزامبل. داك دونك هذا درنا سيت ماستر. نقدروا نزيدو شي باج اخرى رابيدمون باش نزرب. ندير حتى هي كتستعمل سيت ماستر باش تفهموا دو كوا جو بار. اجوتي نوفل اليمون، ان ويب فورم اللي غيستعمل باج ماستر، خليها سميه ويب فورم 1، غيستعمل سيت ماستر 1. اوكي، ها هو عطاك البلايص فين تبدل. الاولى جهه السي اس اس والجافا سكريبت، وهذه في وسط الفورميلير. ممكن تجر حتى الا ما كفاوكش، ما اكتفيتش بهذا، ممكن دير الثالثه، ممكن تزيد حتى ثلاثه ديال لي زون، باسكو عندنا هذوك لي زون موديفيابل راهم عندنا هنايا. داتا جو بونس جاكس ويب بارت هنا، جو بونس يكونوا في ستاندر. يمكن سميتها نيت اي اس بي كونتنت بلاس هولدر. بون جو باش ما نبردش دو طون. دونك هو الماستر ديالي. الباج الثانيه هي نفس القضيه، دونك هادي لا باج 2 اللي كتستعمل سيت ماستر، هي نفس الديزاين. هكا غنجي هنايا مثلا في البوطون، ونمشي هنايا في كومون ندير ان لين اشريف. ندير هنايا ان لين، يسيفي تغليسي لا باج. فين هي لا باج اللي درنا جديده اللي كتستعمل الباج الثانيه ويب فورم 1؟ ها هي. ندير هنا اللين، نرجع هنا، يقول لك مثلا الي ا ويب فورم 1 اللي هي كتستعمل نفس الديزاين. الي ويب فورم 1 كي utilise la même template ولا الماستر بيج. اللغة ديال هادي في التكنولوجيا خاص تلقى تمبليت. اوكي، ولا الا بغيت دير ليان بطريقة بروغرامابل، كاين اون اوتر فاصون. هذا هو اللين. تقدر دير بان ايبر لينك، ممكن تحكمو فيه حتى بكود سي شارب، كاين سميتو ايبر لينك. ها هو كاين نفس المبدأ. ايبر لينك كتجي هنا بروبريتي ديالو، كدير دير هنايا مثلا الي ا ويب فورم 1 بطريقة افيك ايبر لينك، بحال غير هي خصك نافيغيت يو ار اللي هي اللي غتولي اشرف. الفرق ما بين هاد الطريقة حيت هادي اش تي ام ال عادي، اما هادي راه سي ان اوبجي، غادي يكون اوبجي اون سي شارب اللي تقدر اكزيكوتي ديك السي شارب وعاد يجينيري ا اشرف. Donc navigate URL, je vais mettre aller vers webform 1. Voilà. Ok. D'accord. Deux liens. Maintenant, exécutons la page اللي كنا بديناها. يعني عندي deux pages دابا كيعتمدوا على السيت ماستر. فوالا. هذه لاباج الاولى هي يعني خدام الفورميلا البوطون سي سويت. شويه نبغي نمشي لاباج الثانيه بطريقه اشرف. هي نمشي لاباج الثانيه حتى كتشبه ليها نفس الموديل الفوق بريسيدون. الا مشينا باللين الاخر نفس القضيه. دونك بالنسبه لإيبر لينك و اشرف راه نفس الكود. هي باش هي بجوج غيكونوا ا اشرف. لا بارتي موديفيابل ici nouveau contenu هي ا اشرف، والاخرى هي حتى هي ا اشرف صوف عندها ان اي دي كي يعني بان راه كانت هي اني ايبر لينك. اوكي. دونك الى مثلا مشيت لجوجل دورنا على لي تومبليت، كاين لي تومبليت اللي فيهم بروغرام بزاف بجافا سكريبت سي اس اس. ممكن حنا نقلبوا على جوست ان تومبليت اتش تي ام ال سي اس اس سامبل اللي غتسهل لك الانتيغراسيون كي غراتوي بيان سور، باسكو كاينين لي افونسي مثلا. اي كاين عندنا لوبجيكتيف مثلا. vous cherchez selon l'objectif مثلا هاد لو سيت اللي بغيت دير. Est-ce que c'est un site d'école, c'est un site d'annonce, de service? D'accord, ça dépend. Non, vous pouvez choisir la template adaptée à votre cas. Donc là, je pense à des templates de marketing. Là, maintenant, de l'école, ce sera plus des school. كاينين بزاف صراحة نقدر نختار، لكن كاين اللي مستعملين دي جافا سكريبت جينيري. Donc non, et on doit le télécharger d'abord.
بغينا شي مثال باش pour faire شي exemple مثلا on va choisir مثلا je vais choisir celle-ci Smart ID مثلا. On doit télécharger cette template. خصك تكون عارف HTML et CSS sinon ça passe pas. نمشيو دونك نحلو هذا الدوسي هذا الويرار هذا دابا HTML دونك غيجي معاه لي زيماج ديالو. بغيت تحافظ على لي زيماج سي بون. جافا سكريبت هو الا كان كيستعملو سي بون ما يكونش يستعمل باسكو عنده بزاف الامثله انا كفيني غير واحد يبغى مفير لافير. هو اكزومبل كومبلي فيه لي باج بزاف تيتشر انسي دو سويت منيو انسي دو سويت. دونك الا مشينا مثلا تيتشر كيدينا الباج تيتشر هي بوان اتش تي ام ال. هادشي كلشي لوكالمون سي جوست دير اتش تي ام ال افيك انت من بعد خصك تموديفي. دونك انا الا شفنا مزيان هاد لابارتي نبغيها تبقى في سيت ماستر. الا كنت في لايس بي ولا في بي اش بي غنديرها في انكلود. الا نزلت لتحت نبغي حتى اون بارتي تبقى حتى هادي. اوكي اونتر لي دو جو بو موديفي. نقدر ناخد الهوم نفضل المينيموم دو كونتوني. هنايا ناخدوها كمثال هادي ماشي بالضرورة هادي. هاد سكون ابل الكاروسل او السلايدر تقدر تخليه الا كان مناسب سينو بالموديفي على حسب السياق. دونك انا غادي ناخد هاد لاباج هادي نمشيو لوين رار. خصني هذا كامل يكون عندي نديرلو اكسترير فير باسكو الا نسيت غير شي فيشي سي اس اس possible que ça va pas marcher. شوف فين درناه. سي بو باش نصيفط لكم البروجي هكا ديال هاد الفيزيوال ستوديو. بار لاكتيفيتي واش تفات نشوف لاكتيفيتي. وي سؤال واش ولي البروجي اوسي. وي مسيو. واصل واصل. داكوغ ايوا غادي نديرو له وين رار تا هو باش نجمعوه. كونترول دو فاليداسيون غنصيفطو هذا بالنسبه للكونترول دو فاليداسيون. دابا راني كندير سيت ماستر دابا مي متأونفوايش معرفتش علاش هنايا تعطل. اوكي نوليو للبيرو ديالنا. فين هو البيرو؟ كنا درنا له اكسترار ايسي. السميه ديالو بون وين راه شنو كنحطو فيه سمارت ايدي. سمارت ايدي ها هو داكوغ. اوكي نمشيو دونك بون نحطو واحد نشوفو خصنا ندرسو الكود هنا. دونك بون دونك هاد لي فيشي هادو غالبا كيكونوا دي فيشي مستعملين يا ستيلات ولا من الافضل انك تحافظ عليهم هادو الا كان مستعملهم. حنا ناخدو المينيموم الا كان شي باج عاد كاين هنا كاين واحد لافونتاج الا كان مستعمل بوستراب ولا لي ميديا كويري كيكون ادابتي. من تكون لا باج صغيره عندك دونك لي مونيو مختصر. من تكون لا باج كبيره مونيو كي انا كنلاحظ باش نكبر لا باج حتى واحد اللحظه كيولي ان مونيو فيرتي هوريزونتال شويه كيولي فيرتيكال اي كاشي شويه ما كيبقاش يبان لي هنا كاع هنايا. داكوغ هادو يسموا لي ميديا كويري اولا الا كان مستعمل سي اس اس بوتستراب. بون هنا ما مستعملينش ممكن يكون مستعملو مهم معليناش. ولا فيرسون هاد المشكل دابا هنايا راه مديور هادشي في 2017 في لا دات ديرنيير دات موديفيكاسيون. Donc essayons de voir quelque chose de simple que je peux intégrer FlySP. Il y a beaucoup de contenu. هنا غيكون formulaire غالبا. Oui, كاين un formulaire هو un formulaire ici. ممكن ناخدو حنا الاندكس. غناخد الاندكس اوكي. كناخد الاندكس ناخد السي اس اس جافا سكريبت الفون على حساب الكتابه اش في كوبي ونمشي للفيزيوال دونك ديك سيت ماستر ديال موديفي ابري ونديرو هنايا بوطون دروا باست.
folder already content folder found. This file اوكي يس ماشي مشكل. ايماج عندي ديجا دي زيماج، قال لي واش نكرازي ماشي مشكل، قلت له انا اكرازي. قال لي كاين ديجا عندك دوسي ايماج واش باش ما تكرازيش كان شي ايماج. دونك هو الفيشي جافا سكريبت اللي جانا من داك التمبليت، لي زيماج ديال التمبليت ولا جو ليس ابري من بعد جو نقص داكشي اللي ما عندي ما ندير به. اوكي. لو فيشي اللي تزاد دابا سي ان فيشي اتش تي ام ال هو اندكس. اوكي دونك هذا هو الفيشي ديالنا. هذا ميمكنناش نشوفوه في ديجا خصنا نكزيكوتي ونشوف. Presque, sauf il manque un fichier CSS ou les liens. Il manque les liens. On va voir. Donc, هنايا CSS. Donc أنا c'est pas ça ماشي دابا الغرض ديالي، أنا نمشي للسيت ماستر 1 اللي كانت فيها غير هاد الكونتوني. Je vais le modifier. Je touche pas juste لهادو، ما نقيسش لهاد ASP content placeholder. Je vais le laisser ولهاد الفورميلار باسكو في الاي اس بي ضروري يكون عندك فورميلار فيه رانيت سيرفر. دونك هادو لي زون لي انتوشابل. داكور. دونك جو في جوست فيغ ان تيست باسكو ما عندناش الوقت هنا باش نقلب. غنمشي لاندكس نشوف الحوايج اللي غادي يبقاو. دونك دوك تايب غتبقى، سي اس اس غيبقى، فيشي سي اس اس اللي كيعيطلو بون هادشي كامل غيبقى. جو بو الي فيغ attendez هنا المنيو tapan navbar. ونديروه فوق البودي. باردون ماشي هكا باسكو جي اوبليي، خصك تحيد كلشي هادشي. كنضيعو داك الهيدر. ندير كوبي اي هاد كونتنت بلاس هولدر غادي ننزلها للهيد ونحيد هادشي اللي زايد هنايا، نخلي كاع اللي فيه سكريبتاج دايس بي جو توش با. نمشيو للهيد يعني تقريبا هنا كاين هداك الكونتنت بلاس هولدر الثاني باسكو سينو غادي ما داش الليزون. شنو عندي هنا؟ هيد لينك سي. D'accord. Un petit test ici, juste design. Qu'est-ce qu'on a là? Il y a quelque chose ici qui manque. Start tag ما كايناش. On va l'ajouter. Donc ce code هو اللي normalement جبناه من المنيو ديال السيت. Donc ici juste le texte ici. اي الا مشيت لاباج اللي كتستعمل باج ماستر اللي هي ويب فورم 1 مثلا والاخرى ديال ما باج تمبليت، شوفوا كيس كيل دون. au moins il doit changer de contenu. ça marche sauf كاين يمكن شي ايرور هنا. هما حيت ما كوبيتش مزيان، داك ما داش كوبياج كوريكت، ما درتش مزيان لا فاليز اللي خاصني. بون نقدروا نديروا واحد القضيه هنا. غادي ناخد كلشي هادشي حتى لافا بعد نشوف باسكو هدا تومبليت من بعد كتعتمد عليها باش تصاوب السيت ديالك كله. يوتيليز بوتستراب 100% باسكو يمكن نشوف هاد كولون ام دي 2 ام دي 2 التقسيمات ديال لي كولون. جو في لالي جوسكا سلاش بودي حتى لهنا اي جو كونترول اكس. شوفوا اسكو جي بري. داكور. هنا في السورس ديالي هنايا جو في فيغ لانفيرس، ولا اجيو نديرو اون سيت ماستر عادي. حنا كاع نكريو وحده جديده، يمكن افضل نكريو وحده جديده ونكوبي هادشي اللي عندي درك. ندير il faut arrêter l'exécution. بوطون دروا
اجوتي نيو ايتم ماستر بيج، نديرو الثالثة حنا، هادي الثالثة باش كوم سا ماستر بيج هي ماستر جوج هي. دونك هادشي عطاني الكود دونك هنا عندي نخلي غير هاد الفورميلا تاع البودي، راني داير كوبي دابا غندير كول صافي. نحط لتحت شنو عندي هو الفورميلا ديالي هنايا، الفوق مشى هداك الشيء نسجل. شوفوا الديزاين ميتنون دابا سا مارش سي ميو كو قبيله. هي لا باج ماستر مزيانه والفورميلا ديالي راه كيلكو بار ايسي، هادي هي لا زون موديفيابل. غادي نمشي دابا نكري اون باج اللي غتبازا على سيت ماستر 2، اجوتي ان ويب فورم. ويب فورم se va se baser sur master page web form 2 ajouter. يقول لي شنو من واحد، نقول له هذا التالي اللي درت التومبليت التالي. فوالا عطاني غيزون وحده. علاش عطاني غيزون وحده اموديفي؟ حيت السيت ماستر راني خليت انا وحده، حيدت هذيك ديال السي اس اس ماشي مشكل. دونك هنايا نمشي للديزاين. اسكو ماركي هنا ممنوع تقيس هاد البلاصه جوست هادي، وغادي نجي ندير هنايا لي بوطون ديالي انسي سويت. فوالا في هاد لا زون بوطون ديال هنايا فوت مثلا هنا لابيل son de texte. Vous pouvez programmer هاد البوطون، تكليكي عليه جوج مرات غيعطيك بوطون كليك بيان سور في لاباج، وراه هو راه ديجا عيط للكود ديال سيت ماستر. اوكي دونك انا نقدر هنا من بعد enlever ce que je veux pas، les balises اللي ما عندي ما ندير بهم ولا اللي كي مبوز دي بروبليم ولا جو بو لي. مي خصك تقرا الكود مزيان باسكو يقدر يكون ان انيماسيون، تقدر تكون مثلا هاد لابارتي ديال لي بري مثلا تقدر تحيد كي ماشي من هنا من سيت ماستر. داكوغ هنا جو في اكزيكوتي لاباج اللي صاوبنا دروك صافي. اللي غادي ندير دابا خديت غير اندكس بوان اش تي ام ال. مسيو وي désolé مسيو وي مسيو دابا عندنا حصة نتاع أستاذ سموني. داكوغ اوكي داكوغ سمح لي ما قلتوش ليا. داكوغ المهم هي تسجلات هذه ديال باج ماستر، هذا الفيديو الثاني.